الحمد لله الذي جعل الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان وفضل زمانا على زمان كما فضل مكانا على مكان وإنسانا على إنسان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا أيها الناس فيا أيها المصلون الكرام، قال الله تعالى في كلامه المجيد وفي فرقانه الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقال صاحب القرآن رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالدين، سخط الرب في سخط الوالدين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الجنة تحت أقدام الأمهات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث دعوات مستجابة: دعوة الوالدين ودعوة المسافرين ودعوة المظلومين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يمد الله في عمره ويزيد في رزقه فليبر والديه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما حق الوالدين على ولدهما؟ قال: هما جنتك ونارك، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي مرة واحدة صلى الله عليه عشرة. ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين. ولا تحب الدنيا فتكون من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقا فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين. وادعوه فإن ربكم مجيب الداعين واستغفروه يمددكم بأموال وبنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وربك فكبر. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن سيدنا وأولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فإني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله والمواظبة على ذكر الله. ألا خير الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه الصلاة والسلام. وشر الأمور محدثاتها وكل محدث بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. من أطاع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا إلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أمطر شهر رضوانك على السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار
والذين اتبعوا بإحسان خصوصا على الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار رضي الله تعالى عنه، عمر الفاروق قاضي عصاة الكفار رضي الله تعالى عنه، وعثمان بن نورين كامل الحياء والوقار رضي الله تعالى عنه، وعلي المرتضى صدر الله الجبار رضي الله تعالى عنه، وعلى سيد شباب اهل الجنه الامامين الهمامين ابي محمد الحسن وابي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى امهما سيده النساء فاطمه الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى خير المكرمين بين الناس ابي عمده الحمزه وابي الفضل العباس وولده مغفره ظاهره وباطنه لا تبادل ذنبا. الله الله في اصحابي، الله الله في اصحابي، لا تتخذوا غرضا من بعدي، فمن احبهم فبحبي احبهم، ومن ابغضهم فببغضي ابغضهم، وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، والسلطان ذل الله، والسلطان ذل الله في الارض، من اهان سلطان الله في الارض اهانه الله. اللهم اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا شر ما قضيت، فانك تقضي ولا يقضى عليك، فانه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعاليت. نستغفرك ونتوب اليك. اللهم انصر الاسلام والمجاهدين في بنغلاديش، اللهم انصر الاسلام والمجاهدين في ديارنا، اللهم انصر الاسلام والمجاهدين في ديارنا، اللهم شتت شمله، اللهم عزم جمعه، اللهم خالف بين كلمته وزلزل اقدامه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. عباد الله رحمكم الله، ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني اذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.